بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو راح نشوفوا لوجيسيال دو سيمولاسيون اللي اسمه سيم سوليد. سيم سوليد اللي هو هذا اللوجيسيال كون بو انتيغري لنا مع سوليد ووركس كيما نشوف في ليكون سيم سوليد يخرج لنا في ليكون هنا. وين كي تكون عندنا ستركتور اللي حابين نديرو عليها اون سيمولاسيون راح نفتحوها ديريكتومون في سيم سوليد مباشرة. اوبن سيم سوليد اللي الا كان مخرجناش في لو منيو لهنا نعاود نخرجوه سوا منا. الا كان عاد ماش طالع اصلا نروحو كومبليمون ولا اد انس. اد انس نحوسو عليه كي تنستالا وسكيلي انستالي راح نلقاو بلي هنا يخرج لنا كومبليمون اكتيف ولا هنا يطلع في لو ديماراج. راح نفتحو ديريكتومون لا ستركتور لهنا سيم سوليد. الانترفاس تاعو تفتح مباشرة سي الانترفاس و لسباس دو طرافاي تاعو. سينون الا كان ما خرجناش راح نلقاوه كي نستاليوه يخرج ديريكتومون في اون ايكون وحدو كيما نشوفو هنا لتحت. project import from file غنزو نروحو ل ستركتور معينة نفتحوها. نفتح مباشرة ونروحو نديرو على لا سيمولاسيون ستركتور لينير ستركتور نون لينير فريكونسيال ولا موبايل ديناميكس و تيرمال اناليسيس. عاود نرجعو لابيس هنا. هاد سيم سوليد راح سي ان اوتي راح يساعدنا في لا سيمولاسيون بور ان انجينيور بور فوار سولمون يعني لانه في بعض الاحيان لا سيمولاسيون سوليد ووركس راح تكون صعبة شوية. علاه؟ لانه في الحالة هادي باغ نهزو لابيس هادي نروحو نديرو اسامبلاج نحوسو على لي زانترفيرونس باغ اكزومبل يكون عندنا بروبليم في لو ماياج ديتيكسيون انترفيرونس كالكولي. La pièce il y a plusieurs interférences, il faut le SolidWorks, il faut les modifier interférence par interférence. هنا كاين vraiment un grand problème هنا في la conception. SolidWorks هنا كيديرو une simulation راح يلقالنا مشاكل في لو ماياج لا كونتينيتي ما يقدر ما يعطيناش دي ريزولطا ولا يتعطل بزاف لو كالكول صرا مشاكل بزاف دي فوا ما تصلحش اصلا لا سيمولاسيون يبان نجو سيم سوليد. داكور في الحالة هذه الحاجة النقطة اللي ننبهو ليها انو لا بيس كي نحلوها نجي نحلو في سيم سوليد كيما تكون اونجستر حتى تفتح باغ اكزومبل هادي لا بوزيسيون هادي كي ندير اوبن سيم سوليد تفتح في لا بوزيسيون هادي. معناتها الواحد كي يحب يدير اون سيمولاسيون راح يراعي لا بوزيسيون اللي يدير فيها لا سيمولاسيون. داكور كلوز بروجيكت كي نحبو نعدلو لا ستركتور نعدلوها في لا بوزيسيون اللي حابينها. نديرو اون كونتينات برك سي بور افوار برك نديروها باراليل بارابور لا بيس هادي باراليل. اوكي et après on peut la supprimer. Ok. الحالة هادي انا سكو جو بروبوز في لا بيس هادي سي كو نشوفو بلي الي سيميتريك بارابور لهاد لي بوزيسيون. الأحسن في لي سيمولاسيون علي بارامون لي يدير في لا سيمولاسيون تندار في لا بوزيسيون ماكس في الجهة هادي وتكون في لا بوزيسيون هنا في لو ميليو تقريبا لو ميليو ما بين لاكس هذا وهذا وهاد لاكس ما بين لا فاس هادي من الجهة ديال لو باركور تاعو بليتو
ماكسيموم باركور ماكسيموم تاعو لو سونس هذا حتى لهنا، لكن لا يدير في الجهة هادي بيسكو سي سيميتريك. إذا كانت لا بيس نون سيميتريك الأحسن يدير في بوزيسيون كامل، بليزيور بوزيسيون. هادي حنعاودو نوضو لا بيس هنا كيما كانت. دونك نروحو نفتحوها سيمسونيد ما نديرو غير سيميلاسيون. بغض النظر على لي ميساج هادو، باسكو هنا سي ديمونستراسيون برك، في فيديوهات اخرى ان شاء الله نشرحو بالتفصيل هاد لي زيكون تاعو كامل. لي نوفيس ولا واحد جديد لي في لا سيميلاسيون لازم يعرف حاجه اللي هو عندك هذا بروجيكت اسامبلي اللي هو اسامبلي هو الاسم تاع لا بيس تاعنا هادي، لي زونيتي لونيتي ايزو ماتيريال. في لو ماتيريال لهنا عندك نحبو نستعملو ان سول ماتيريال بور يعني اوكي اون شوازي لو ماتيريال تاعنا بور تو لاسومبلاج تاعنا اوكي. كيما نقدرو نخيرو في الماتيريال، نخيرو شاك بيس نعطيوها لو ماتيريال تاعها هادي اوكي، زيد نخيرو هادي شاك بيس نقدر نعطيها الماتيريال تاعها. project settings max number of adaptive solutions. عندنا pour le design عندنا في لاسومبلي عندنا لا بيس اللي هاد لاسومبلاج تكون بليزيور بيس اللي هي سيبور فيه بليزيور بيس. هادي لا بيس اون اورانج، هادي دوزيام اللي هي لا كولون فيها بليزيور بيس. لاكس فيها ان دو، لاكس هذا فيه بيس هادي ولا بيس هادي. نورمالمون يفو افوار اون كونيكسيون ما بين لي بيس. نورمالمون في لي كونيكسيون كليك سور كونيكسيون. دركا نشوفو نحوسو بعد ما درنا لو ماتيريو لونيتي فيريفينا هاد لي بيس تاعنا بو لي سوبريمي لي رينومي لي كاشي. هنا في لا كونيكسيون عندك on va choisir une connexion pour chaque entre chaque deux pièces كيما نديرو في لاسومبلاج في لي لوجيسيال الاخرين سواء سوليدوركس ولا في فيزيون 360 ولا. مي الشيء اللي نلاحظوه انه كاين سكون ابل automatic connections. pour le moment on va faire une connexion automatique. il va faire une reconnaissance راح يتعرف بطريقة اوتوماتيكية على لي كونيكسيون اونتر لي بياس. كي نشوفو لا كونيكسيون هنا تعرف لنا على لي كونيكسيون هادي ما بين لا بياس هادي وهادي. شاك بياس تعرف على لا كونيكسيون كيفاه متصلة ببعضها. أنا نذكر بلي هاد لا بياس سي بور اون ديمونستراسيون برك. بعد ما خلصنا الحين اون فالونسي بلوتو قبل ما نونسي اون فا شوازير لا سيمولاسيون اللي حابينها. قبل ما نشوفو في لي زيكون هنا عندنا في جيومتري عندنا بور لو زوم نستعملو لو زوم نعاودو نردوها اون كليك اون دي كليك. عندنا في لي فيو فرونت باك لافت غوش دوات ديفيرونت فيو. عندنا سكون ابل اوسي نقدرو نتحكمو فيهم. عندنا سكون ابل يوزر ديفاين فيو تما اوكي. عندنا كونترولي لا روتاسيون. باه نتحكمو في لا سوري تاني كاين سكون ابل سيتينغز. نروحو لهنا ماوس سيتينغز. نقدرو نستعملو لي زوبسيون تاع ماوس يعني كيف نتحكمو في لا بياس لي روتاسيون لي ديبلاسمون. نستعملو لي ريكومونداسيون تاع سيم سوليد ولا اون شيب لوجيسيال ولا اوتوديسك فيزيون ولا تاع سوليدوركس. باغ اكزومبل اللي موافق يخدم سوليدوركس اوكي نلقاو لي لا سوري نستعملوها كيما نستعمل سوليدوركس داكور. انا نفضل نستعمل يعني كل
كل لوجيسيال تستعملو يعني لي ريكومونداسيون تاعو. داكوغ هنا في لو شوا عندنا ستركتور لينيير نون لينيير مودال عندنا ديناميك وعندنا تيرمال. هنا on va faire pour le moment linéaire structure linéaire. في الحالة هادي واش عندنا premièrement les fixations ومن بعد les charges لا les forces. la fixation الأحسن نديرو la fixation كيما راهي مفيكسيا ريالمون كيما راهي مفيكسيا في لي بوين دو فيكساسيون ريال. نقدروا نقولوا بلي هادي سي من بعد نشرحوها في لي فيديو الاخرين تاع لي فيكساسيون لي كونديسيون ليميت تاعنا منين نفيكسيا. باغ اكزومبل نفيكسيا في لافاس هادي مي ريالمون اليت اني با فيكسي لهنا فيكسي لي فيكسي منا في هاد لي كوا افيك دي فيس ولا دي بولون ولا لهنا ولا افيك دي زاكس. داكور في الحالة هادي اون فا شوازير بيفو فيكس لو سونتر هذا في لو سيلندر هذا السيلندر هادي لا ليزار ابلاي ابليكي donc on peut pas choisir plusieurs sim solide, on peut pas choisir on va faire la quatrième appliquer pivot fixe. Deuxièmement, la charge, soit une pression, là une force, un déplacement, la répartition de masse, ou là ça dépend. On va choisir la force. La force elle est appliquée. Premièrement, elle sera appliquée là, on a vraiment تكون la fixation تاع les bras de force. اللي يكون يعرف يعني سؤال فقط، اللي يكون يعرف ريالمون واش هي لا بياس هادي يكتب لنا في لي كومونتير واش هي لا بياس هادي. اللي كان يعرفها لي ميكانيسيان جماعة يخدمو في لي زوزين دو كونستركسيون نورمالمون يعرفوها. داكور لا شارج اون فا شوزي لا شارج. دوكا لو سونس دو لا شارج اسكو لا شارج هابطه لتحت ولا رايحه ادروات لا سولون لي زاكس هادو. لاحظوا باللي لا شارج حتى هابطه لتحت لو سونس تاعنا عندنا اكس ياك زد عندنا لو سونس تاع اكس لتحت. نروحو لاكس نقولو باغ اكزومبل نديرو 1000 نيوتن 1000 نيوتن. on peut modifier هنا لا فورس تاع لي زونيتي دو فورس. اوكي كي نديرو اوكي لا شارج هابطه لتحت مي on peut éditer لود éditer كي تكون العكس طالع الفوق نحطو 1000 موان 1000 نيوتن. اوكي لا شارج عاود الاسهم في اتجاه العكس نعاودو edit 1000. اوكي خلصنا on va lancer le calcul lancer yes. هنا في الحالة هذه قال لي لو ماتيريال نوت بينا سينيت ني با شوازي مي ولديو لايك سان اسكو اون فا اتريبيو ان ماتيريو بار ديفو à toutes les pièces. Oui, yes. Style, c'est un acier. خلصوا لي ريزولتا هنا لي ريزولتا. داكوغ حنا بور افيشي لي ريزولتا راح نشوفو لهنا سهم ريزولت عندنا displacement magnitude عندنا لو ديبلاسمون عندنا فون ميس ستريس اللي هي لا كونترانت الجهد مطبق يعني وعندنا هذول الجهود مطبق في سي دوطر بارامتر تاع الجهود ماجور برينسيبال مينور برينسيبال وماكس فير ستريس. ستريس هي لي كونترانت الجهود وسترين اللي هي لا ديفورماسيون. لو ديبلاسمون عم بالنا بلي الوحده تاعو سي مليمتر. ديبلاسمون الوحده تاعو سي نلاحظو نقراو هنا سي مليمتر. تخرجنا لابار هادي لا لونغ سي لو ديبلاسمون اللي صرالنا
من اثر التطبيق تاع هاد القوة لهنا نلاحظو حنا on va activer une animation pour voir le déplacement تاع لا بيس تاعنا كيفاش تصرف. هذا مبالغ فيه فقط، هذا الانيماسيون باه الانسان يعرف برك كيفاش تصرا ديفورماسيون. كواكو كون تكون لا فورس قوية كبيرة راح تصرا كريان. لهنا عندنا سكون ابل سي كولور، لي كولور هادو الالوان هي سي ليشال دو ديبلاسمون. لو روج سي لو ديبلاسمون ماكسيموم، و لو بلو سي لو مينيموم دو ديبلاسمون اللي متحركش اصلا. عندنا هذا تدريجات في الالوان فقط، سي بور لافيشاج تدريجات في الالوان كيف كيف. عندنا لهنا سي بور لي زونيتي، لوك تسمى بور بلوكي من ماكسيموم. هنا سي بور افيشي لو مين والماكس. نلاحظوا لهنا لو مين مينيموم دو كونترات المطبقة الديبلاسمون اللي هو 1.04 هو الناقص 6 ملم، يعني ديبلاسمون صغير تقريبا منعدم. بار كونتر الديبلاسمون ماكسيموم لهنا راهو 12.6 ملم، ولكن هو مبالغ فيه فقط في هذه الحركة. بصح هنا كي نضغط على هذا لو شون هذا راح تخرج لنا لابار هذه سوا شاو تو ديفورميشن، هاك كيفاش صار ديفورماسيون بلا ما تحرك لنا. وهنا نقدروا نبالغوا في الحركة، نبالغوا فقط نشوفوا الديبلاسمون يعني وين جهة كيفاش تصل الديبلاسمون، مبالغة فقط. عاودوا ردوها كلوز. لهنا سي لا فريكونس. الحالة هذه عندنا ريزولت لو ديبلاسمون، عندنا فون ميز ستريس لا ديفورماسيون بلوتو سي لا كونترانت. هنا نشوفو المينيموم دو كونترانت، هنا باقية مافيشيها فاش باقي مكليكين على الشاو مين ماكس ليفلز. عادو ناكتيفيهم سي الماكس و لو مين. لو ماكس راح نشوفو هنا لو ماكس دو ديفورماسيون راح تصرى لنا هنا ا سو نيفو. يعني أكبر قيمة على لا كونترانت بلوتو الجهد اللي هو 2.3 ميجا باسكال، والمينيموم سي 6.7 في 10.4 ميجا باسكال. بالطبع إذا كان غيرنا في القوى المطبقة راح تكون تغيرنا القيمة. إذا كان غيرنا في الماتيريو أوسي يعني أيضا تغيرنا القيمة. ناخدو فيشيو ثاني ريزولت ايكيفالونت ستراين اللي هي سي لا ديفورماسيون. هنا لا ديفورماسيون ما عندهاش قيمة، لاحظنا في الديبلاسمون عندنا مليمتر. لا كونترانت عندها ميجا باسكال، ميجا باسكال اللي هي لا كونترانت هي عبارة عن ضغط، قوة مطبقة على السطح. و ستراين اللي هي لا ديفورماسيون ان با دونيتي باينة، لأنها لا ديفورماسيون اللي قرا الارتهام ولا قرا لي ماتيريو لا ديفورماسيون. لا ديفورماسيون est égale à, par exemple c'est epsilon est égal à l'allongement après déformation à l'allongement initial. حتكون عندنا ما يكونش عندنا وحدة فيها. عندنا في ليجيتا هنا في البوست هنا عندك بيك انفو واش معناتها؟ إذا كان خيار سباك بيك انفو واش معناتها؟ إذا كان ضغطت على نقطة معينة حاب نقرا قدام القيمة اللي هنا، نضغط عليها تعطيني في النقطة هذه، تعطيني كل المعلومات اللي نحتاجها. لي كوردوني تاع لو بوان هذا بارابور للفير ديبلاسمون على اكس ياك زد معناتها في الاتجاهات في 3، و toutes les informations les paramètres تاع لا ديفورماسيون لي كونترانت في لي بوان هنا في لو بوان هذا في لو بوان هذا في لو بوان هذا في الاخر. ومن بعد نرجع للبوان هذا، كل ما نضغط على لو بوان اللي حابو يعطينا القيمة. وكاين النقطة الثانية اللي هي ريزولت جراف. واش معناتها جراف؟ هذا كي نهزو دو بارت اللي هي لا بيس
نحبو نقرا قيمة هنا، وبعد القيمة هنا، قيمة هنا، قيمة هنا، قيمة هنا، قيمة هنا، قيمة هنا. لاحظوا بديت كيف القيمة هنا. شوفوا كي ننتقل لابياس هادي واش يولي the point was picked on a different part. راني انتقلت يعني une autre pièce، لقطعة أخرى ما نقدروش نعاودو نستعملو فيها. ولكن ستراسيلي لو غراف هذا باه نشوف كيف صراني كيما الصيغة هنا سي لا ديفورماسيون صارت لينا، لأني في لا ديفورماسيون، لأني مازلت في لا ديفورماسيون. ولا هنا معظم القيم هنا مور نقدر نتحصلو على ديبلاسمون سولون إكس. نضغطو في هادي. واش معناتها سولون إكس؟ معناتها نشوفو إكس يعني في الاتجاه هذا، يعني في الأسفل لو ديبلاسمون في الاتجاه هذا. نقدرو نعرفو لو ديبلاسمون مور بلوت ديبلاسمون في اتجاه إيكغيك، يعني في اتجاه وين إيكغيك الأخضر في الجهة اليمنى، في الجهة هادي. في الجهة تاع إيكغيك صار ديبلاسمون، وهو الطبع في جهة زد يساوي ان بتي ديبلاسمون. القيم تاع المين ماكس تختلف. كي راح نشوفو ديبلاسمون لي ديفورماسيون نفس ديفورماسيون ل إكس، ديفورماسيون ل إيكغيك، ديفورماسيون على زد. القيم تاع مين ماكس تختلف بالطبع. وكان التعليق على هاد لي ريزولطا في لي سيميلاسيون لازم نعرفو على لو ديبلاسمون تاع كونترانت و لو ديبلاسمون. واحد نقراو القيم ونشوفو يعني هل يا ترى نشوفو اولا القيمة تاع لا كونترانت ماكسيمال، نشوفو مع لو ماتيريو تاعنا اسكو القيمة هادي حد ديباسي لو موجود دو يونغ، يعني لا فاز الاستيك تاع الماتيريو تاعنا حتوصل ولا تعديه ولا تكون تحته مقبولة مش مقبولة. ثانيا راح نشوفو المناطق لازم نعززوها، يعني راح نقويوها أكثر ونهتموا بها، لأن المناطق حتتأذى أكثر. وراجعوا أيضا طرق التركيب ولا لاسومبلاج، لي ميثود داسومبلاج. شوفوا لي بوين دو المناطق وين كاين السوداج، وين كاين لا فيسري، وين كاين القطع الرهيفة الحساسة، باه نديرو لي سيميلاسيون هادو باه نتنبؤوا ولا باه ندرسو يعني التركيب تاعنا تاع القطع لاسومبلاج دو نو بياس سوا افون دو لي فابريكي ولا الفيدباك بعد ما تصرا دي ديفو ولا عند لو كليون. ولا حنا نراجعو انفسنا في هاد الامور هادي ونشوفو كيف نحسنو من لو برودوي تاعنا. ان شاء الله تكون هذه فادتكم. ان شاء الله راح نشوفوا في دوطر فيديو ان شاء الله لي سيمولاسيون في سوليد ووركس، وان شاء الله في سيم سوليد. قبل ما نروحوا نقدروا يعني نهزوا هذا في كل ديبلاسمون، نهزوا ديما نحتاجوا القيم تاع المين والماكس ونهزوا سوا كابتور ديكرون، سوا نديرو كابتور اللي يحتاج هذا الريزلت كابتور ديكرون. سوا نديرو كابتور ديكرون تاعنا اون فا لونجيستري، ولا نقدروا نديرو كابتور هنا كابتور تاع لا فوتو تاع المنطقه هذه، ونزوميو المنطقه البلاصه اللي حابين ندرسوها، ولا نشوفو لا كونترانت لي ديبلاسمون ماكسيمال اللي صرا فيها نصورها تخرج هنا، وهادو اون فا لي زونجيستري هنا
crée un dossier qu'on va créer un dossier, nouveau dossier par exemple. Là on va sélectionner le dossier là, SimSolid, sélectionner le dossier. يس بس نعاودو نروحو للدوسي نلقاو فيه. بالتوفيق ان شاء الله في لوطر فيديو تاع لي سيمولاسيون. السلام عليكم.